حبك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض بداد. ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد. قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطوادا شداد. ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا عشت كم حققت للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت المجد أطوادا شداد.